السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف ما قلت لخوتي غير صبروا عليا وانا غادي نصوب لخوتي هذا ال carreau. هذا غادي نعلمو لكم بلون ولا بجوج لوان كيف ما بغيت. المهم نتوما بلون راه باين الخدمة ديالو. المهم انا غادي نزيد داك اللون الثاني غير باش كيعطي واحد المنظر ملي كتلاقيو وحده مع وحده. هذا ال carreau هذا اللي شافوه يقول ساهل، وهو البدو ديالو شي شوية قاسي. ها كيفاش غادي نبداو. ها عاوتاني ندور هكا، ها عاوتاني ندور هكا، ها نعاود. شوف غادي نشد هذا هنا وغادي ندور جوج دورات هكا، ونشد داك القنت ونعاود ندور. ها شوف دابا بركة نديرو اللوين الاخر. نديرو عاوتاني هاد اللوين هذا، وعاوتاني بهاد الطريقة. هاد الرويس هذا غادي يبدا يهرب، تبقاو تشدوه وتدوروا عليه باش يتشد. دابا هاد اللون نحبسو باش نخليو واحد النوع ديال الزواويقه يجي زوين باش يعطي واحد المنظر. هذا دابا بجوج لوان، ولكن كيف ما خدمتو بجوج لوان راه هذا دابا نتوما ديروا في راسكم الخدمة راه ديال اللون. حنا غير بغينا نعطيكم الزواقه. باش تبان لكم الزواويقه ناضيه. شفتيو كنبقى غادي كنعمر حتى كتعمر. شتيو هذا راه يكون عمر دابا شي 5 ولا 6 ديال الدقائق الله اعلم. دابا نشوفو. وهنا دابا سالينا. الا بغيتو تزيدوها واحد النكهة زيدوا اللون الاخر عاوتاني عمروه هنا كيعطيها واحد المنظر اخر. هكا كتبدا تخدم هي ما حدك كتبدع في اللوان، واخا غير جوج لوان كتبقى غادي وهي كتطرز. الا بغيتي تضرب غير جوج دورات هكا ولا 3 وتخدم باللون الاخر عاوتاني كتعطيك واحد الديكور. هنا غادي نلصقها وحده حدا وحده في التصويره، هذيك التصويره المصغرة، وغادي تشوفوها كي دايرة، غادي تبان زويونه. ها هي شفتي هادي دابا كتخدم هادي هكا وحده على وحده وكتعطي واحد الزواقه ياك. عاوتاني كتخدم هكا جنب جنب وكتبقى غادية وحده حدا وحده، وحده هنا وحده هنا، وهي كتبقى غادية هكا فيها 5 ديال العرض. هذا هو الفيديو ديالنا والطلب ديالكم، هذا ماشي ديالي انا، راه ديالكم. مرحبا بكم على الراس والعين في اي وقت. المهم نتوما تنفعوا بالفيديو ونفعوا الناس معاكم. السلام عليكم، تهلاو في راسكم.